السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أريد قهوة. أنا أريد قهوة. أنا أبغي قهوة. دونوں سیم ہیں. أنا أريد قهوة ماڈرن اسٹینڈرڈ عربک میں أنا أريد بولا جاتا ہے چیز چاہیے مجھے. مجھے أريد چاہیے قهوة کافی. أنا أبغي قهوة مجھے چاہیے قهوة اماراتی عربک. أنا أبغي عصير. أنا أبغي شاورما. أنا أبغي بریانی. کچھ بھی آپ کو چاہیے أنا أبغي جو بھی ہے قهوة ہے عصیر ہے کچھ بھی ہے. I want coffee. أنا أريد قهوة یا أنا أبغي قهوة. مجھے قہوہ چاہیے مجھے کافی چاہیے. أنا أبغي قهوة. أنا أريد قهوة. أنا أريد قهوة. أنا أبغي قهوة. أنا أبغي قهوة. مع السلامة. زاربك.